Salut les amis, j'espère que vous allez bien. معكم زينتي راكم في درس جديد من دروس التواصل بالنسبه للمستوى المتوسط. درس اليوم ان شاء الله تتم الدروس السابقه. الا كنتي اول مره تشوف القناه ديالي تنقول لك مرحبا بك في القناه ديال عماد زينتي. الهدف ديالها تعليمي 100%. ما تنساش تابونا تفعل الجرس باش توصلك ديما الجديد. الناس اللي ديجا ابوني تنقول لكم ميرسي بوكو على الكونفيونس ديالكم، لي كومونتير الزوينين اللي توصلوني منكم تيخليوني ديما موتيفي باش ندير حوايج اللي غادي يفيدوكم او نيفو لابرونتيساج ديال لا لونغ فرونسيز. كيف قلت لكم درس اليوم تتم الدروس السابقه. الا كنتي اول مره تشوف القناه سي انك ترجع للدروس السابقه. كاينه سلسله ديال تعلم التواصل بالنسبه للمبتدئين فيها 31 درس او 30 درس، ودرس ال 31 هو درس المراجعه، دروس ديال التواصل بالنسبه للمستوى المتوسط كاينين حتى هما دي فيديو، وهذا منهم. حاول تفرج فيه باش تكمل ان شاء الله لي زوتر فيديو هكا باش تتعلم لا كومونيكاسيون، سوا كونتي ديبيتون سوا كونتي انترميديير، وان شاء الله غادي يجيو دوطخ نيفو اللي هما افونسي ان شاء الله باذن الله. الوغ حاول تكونسونطراو معايا او ماكسيموم، تبداو تختار اجندا، تبداو اي حاجه تقيدوا فيها لي كور، تكونسونطراو معايا من الاول حتى الاخر. درس اليوم مفيد، غادي نشرح لكم واحد جوج ديال لي فيرب parmi les verbes les plus utilisés في la langue française mais تيخلقوا دي ديفيكولتي au niveau ديالاش au niveau ديال لا كومبريهنسيون اي ليتيليزاسيون. تنحاولوا ما تنفهموهمش وما تنعرفوش نستعملوهم. لي دو فيرب سو سون لو فيرب savoir et le verbe connaître. Le verbe savoir et le verbe connaître. ركزوا معايا هانتوما، ركزوا باش نشرح لكم. كاين لو verbe savoir وكاين لو verbe connaître. هادوك جوج المعنى ديالهم عرفت. مثلا تقول لك جو سي عرفت، جو كوني تنعرف، يعني عندهم نفس المعنى، مي الاستعمالات ديالهم خصنا نوليو نميزهم. بزاف ديال الناس ما عارفينش وقتاش يستعملوا لو فيرب سافوار اي وقتاش يستعملوا لو فيرب كونيتر. اليوم ان شاء الله غادي نحاول نسامبليفيهم ليكم، وغادي تولوا تعرفوا وقتاش تستعمل هذا لو فيرب ووقتاش تستعمل هذا لو فيرب بواحد لا فاصون اللي هي ساهله ان شاء الله باذن الله. حاول تركز معايا لا تكسر. نحاول نقسم السبوره باش نشرح لكم بطريقه بسيطه ان شاء الله باذن الله. بكل بساطه كيف تنحاول ديما نشرح لكم بكل بساطه، لو فيرب سافوار تيمشي مع ان فيرب. لو فيرب سافوار تيجي معاه ان فيرب. حاول تعقل على هذه المعلومه. لو فيرب سافوار تيجي بلوس فيرب. اتفقنا؟ في لو فيرب كونيتر تيجي بلوس نون. هادو المعلومات اللي خصك تعرف. لو فيرب سافوار تيجي مع ان فيرب، لو فيرب كونيتر تيجي معاه شنو؟ ان نون. باغ اكزومبل نعطيكم اكزومبل باش تفهموا. مثلا تنقول لك لو فيرب سافوار، ركز معايا في لو فيرب سافوار لا كونجيزون ديالو بعدا. تنقول لك جو سي، tu sais. La conjugaison تبعتها في البريزون. il ولا elle sait. nous savons. vous savez. il ولا elle savent. ENT على تعرفنا. غادي نمشيو. جو سي تنقول لك جو سي nager. Je sais nager. أعرف السباحة. Je sais nager. Tu sais cuisiner. Il sait ou elle sait où il habite. تعرف أين يسكن. Nous savons par exemple jouer le piano. Vous savez danser. Ils savent chanter. Par exemple. Alors, ركز معايا. إلا لاحظنا كاع هاد لو فيرب سافوار تيمشي مع ان فيرب، وتيبقى ديما ديك لو فيرب فاش في الانفينيتيف. لاحظتوه ولا ما لاحظتوش؟ تيبقى ديك لو فيرب في الانفينيتيف. الوغ لو فيرب سافوار ديما تيجي معاه ان فيرب، وهذاك لو فيرب تيكون ديما في الانفينيتيف. ماشي بالضروره غادي يكون هنايا لاصق فيه. هانتوما شوفوا معايا هاد لافراز هو ما لاصقش فيه، ولكن راه تيعود عليه. فهمتي؟ تنقول لك il sait où il habite. تنعرف فين تيسكن. تفقنا ولا ما تفقناش؟ حاولوا تعقلوا على هاد الحوايج. مثلا غادي ندوزو لو فيرب كونيتر. لو فيرب كونيتر حتى هو عنده نفس المعنى ديال هذا، غير هنا خصو يمشي مع ان نون. مثلا نديرو توا الصرف ديالو. مثلا تنقول لك جو كوني. حاولوا تحفظوا هذا الصرف ديالو باش تعقلوا باش توليو تستعملوه. il connaît. tu connais. il ولا elle connaît. nous connaissons.
vous causez, il ou elle connaissent. Alors, je connais Ahmed. Je connais Ahmed. أعرف أحمد. Tu connais cette ville. تعرف هذه المدينة. Il connaît la vérité. هو يعرف لا هي تعرف الحقيقة. Nous connaissons مثلا par exemple cette histoire. نعرف هذه الحكاية. Vous connaissez مثلا cette chanson. Chanson. Ils connaissent مثلا ils connaissent Paris. تعرفوا ولا هم يعرفون باريس. إلا لاحظنا هنايا شوفوا معايا هادو جوج ديال لي فيرب عندهم نفس المعنى اللي هو تنعرف يعرف ولكن الاستعمالات ديالهم تختلف على حسب سوا لو فيرب سافوار تنستعملوه تنزيدوا عليه ان فيرب ياك تيكون في لافينيتيف متصرف شويه بحال. باغ كونطخ لو فيرب كوناتر تيمشي مع ان نون. هادو هما الحوايج اللي خصك تولي تعرفهم. اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ خصك تولي تعرف هاد الحوايج. بزاف ديال الناس ما تعرفوا بان كوناتر اي سافوار عندهم نفس المعنى ياك تقريبا ولكن الاستعمالات ديالهم تختلف. خصك تولي تعرف هاد الحوايج الله يخليكم. تنقولوا بان لو فيرب سافوار لو فيرب كوناتر اكسبريم لا كاباسيتي. لا كاباسيتي تعبروا لي على لا كاباسيتي مي ليتيليزاسيون ديالهم كل واحد فين تنحطو كل واحد وكيفاش تندير نستعملو. خصك دابا انت ابتداء ولا انطلاقا من هاد لا فيديو تولي عارف وقتاش غادي تستعمل لو فيرب سافوار اي وقتاش غادي تستعمل لو فيرب كونيتر. اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ حاولوا تركزوا عندكم السر وهذا الشرح وهاد لا فيديو كافي انك غادي تميز لا ديفيرونس اونتر لو فيرب سافوار اي لو فيرب كونيتر. غادي ان شاء الله بغيتكم تصوبوا واحد ليكزيرسيس وتخليوه لي في كومونتير. غتعطيوني 3 فراز كل فراز فيه لو فيرب سافوار اي لو فيرب كونيتر. نفس لا فراز في لا ميم فراز غيكون لو فيرب سافوار اي لو فيرب كونيتر. عاوتاني لا دوزيام فراز لو فيرب سافوار اي لو فيرب كونيتر اي لا تروازيام فراز لو فيرب سافوار اي لو فيرب كونيتر. اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ خليوه لي في لو كومونتير باش نشوفكم واش وزاد كابابل انكم ديروا دي فراز انطلاقا من هذا الشرح وفيهم هاد لي دو فيرب. كان معكم زينتي الى امل القاكم بكم في فيديوهات جايه ودروجيه. تنقول لكم السلام عليكم.